جود لك جود لك. لوبي في اللوبي ده انا سيطر لكم الجيم ده. اضرب اضرب، ما بتدلع، اضرب. ايوه جود لك. انزلوا بي انزلوا بي انزلوا بي في اللوبي. اللوبي السكسي اللوبي. لا ده بوت. تمام، ابو عربية فين بقى؟ يلا حبيبي يلا. اهلا بيكم فيديو جديد، معاكم اسلام ماندو. في الفيديو ده هلعب ببجي، وفي واحد اتحداني اسمه عمر احمد، قال لي بجهازك ده لو نزلت سولو اسكواد هيشخرموك. فانا بتحداه في الفيديو ده، وانا هنزل سولو اسكواد. صح، بالنسبة لانك تشترك في القناة، فانت لو مش مشترك في القناة عندي فانزل اشترك وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا بقدم كل حاجة عندي على القناة. لو انت عندك حاجة، عندك اي مشكلة، عندك اي حوار مضايقك في الموضوع التقني عامة، سكن كاميرا، موبايل، عندك سؤال على اي كمبيوتر، عندك سؤال على اي حاجة، ممكن تسيبولي في كومنت وانا اكيد هرد عليك. وانزل بقى اشترك في القناة وفعل الجرس. ايه ده؟ مين بيتكلم؟ لا بص، انا هقفل اول عشان ايه؟ اعرف ايه؟ ادلع الناس، ادلع الدلع. انا مش شايف البنج من الموبايل. انا بصور بالموبايل عشان الصراحة مكسل اقوم اجيب الكاميرا وبتاع وكده. مش فاضل 10 ثواني، يلا بينا نزلوني. بس الارض دي لذيذة يعني، كده خفيفة كده وصغيرة وبتخلص بسرعة. هنزل عن باور بلان دوت ونشوف الدنيا بقى والدلع. هنعمل فيديو رايق يسبب حرايق على رأي تربو. انت فين يا تربو؟ على فكرة انا اعرف تربو كويس. مرنا مع بعض قبل كده تمرينة. ايه البنج ده ولا ايه؟ البنج ولا الجهاز؟ ماشي كده دلع. انتوا فين؟ نبدل، ناخد الاس كي اس. ماشي، ها دلع. يلا بينا. مين جاي؟ مين جاي؟ ايه ده؟ لا ليه؟ طيب ماشي، نلغي بس الريموت عشان ما بحبهاش على الخريطة. انتوا فين؟ انتوا فين يا جدعان؟ ترانس رجل. ايه، خوذة 3. قشطة. شايف الدلع من فوق؟ في دلع هناك، في دلع هنا. الله، يا نهار ابيض، ده انا هتفحت. ده انا هتدلع. كات يا جدعان، كات. نبدأ جيم جديد. محدش عمل حاجة، محدش عمل اي حاجة. والله امبارح نزلت الجيم جايب في 12 كيلو. المشكلة لما بصور بيبقى فيه دروب فيس، معرفش ليه. لما اصور بالذات بيبقى فيه دروب. نزلني بسرعة. انا هنزل في حضنكم سولو سكواد، هنزل في حضنكم. الله في واحد نزل في حضني. ايش تنزل في حضني انا؟ تعال لو قابلتك تحترم. تعال
هو نط وانا نطيت. عايز ارن كام واحد كده. قشطة اوي ركزوا معايا. ايوه اهو. انزل ابص على السكوب عشان انا ايه طلعت بسرعة عشان اشوف اللي اركب. جود لك جود لك. لوبي في اللوبي انا سيطر لكم الجيم ده. شكله مش سولو سكواد يا جدعان، شكله سولو بس. انا ظبط سولو بس. اضرب اضرب يا متدلع اضرب. ايوه انا عايزك تضرب يا متدلع. في واحد لو قطع عليا هيرنني. جود لك. انزلوا بي انزلوا بي انزلوا بي في اللوبي. اللوبي السكسي اللوبي. ماشي 2 يا جدعان 2 بس. انا فعلا في فراخ كتير بتجري حواليا بس اللي هو ايه انزل اخد سكوب اموت بقى. انزل اخد سكوب تبقى نهايتي في السكوب ده. لا ده بوت. تمام. ابو عربية فين بقى؟ فراخ. فين ابو عربية؟ فين ابو عربية؟ فراخ تشيكن دينر هنا هنا. هنا ايه ده بتدلع؟ بتدلع هنا؟ بتدلع فين؟ قشطة في دلع وجاي. اهو يلا حبيبي يلا. يلا جود لك. حظ سعيد المرة القادمة. يلا بينا.
ايه ده؟ واقف شكله واقف من بدري خالص. نشيني بس واقف في الزرع عامل نفسه زرعة. الولا واقف في الزرع عامل نفسه زرعة.